خوتي السلام عليكم. خبر عاجل، كاع اللي نجحت له العملية وسجل في AADL 3 يروح يفيريفي رقم الهاتف تاعه، parce que راهم يبعثوا les messages كيما هادو. هذا دخلني مقبل يقول لك فيه: لقد تمت عملية تسجيلكم بنجاح في صيغة عدل 3، ويعطيك رقم التسلسلي تاعك، هذاك تحتاجه من بعد. اللي راه يسجل بال PC وراه يخدم ب Google Chrome يروح يطلع هاد الاضافة عنده auto refresh. على بالي بلي بزاف هضروا عليها في les vidéos. هذه حاجة مليحة تعاونك، تبقى ترفريشي لك في la page هذيك تاع AADL حتى يطلع لك le site. وتاني كاينه حاجه، راحوا طلعوا عندكم هاد ال navigateur تاع Brave، سيو به، parce que مرة على مرة راه يطلع le site فيه. خاوتي، اللي نجحت له العملية وانسكرا وهذيك ال page تاع الاستمارة ما خرجتلاش، ما يتقلق ما والو، التسجيل تاعك راه مقبول. من بعد كي يتسرح le site وتبقى تفوت العملية normal بلا ما تستنى، تقدر تخرج الاستمارة تاعك من بعد. المهم كيما قلت لكم، ال numéro اللي راك مسجل به في AADL، روحوا فيريفيو les messages، يكونوا بعثوا لكم هذا ال message تاع لقد تمت العملية بنجاح ورقم التسلسلي تاعك.